مرحبا بكم في قناة باب كندا من كل بلد دون استثناء. اليوم غنتكلم لكم على واحد المقاطعة جميلة جدا وغنية جدا، وتهي كتعرف واحد النقص في عدد العمال ومهاجرون، وكتطلب شروط بسيطة وعادية بالنسبة لواحد الفئات ديال العمال. الوغ شاهدوا الحلقة من فضلكم وغنشوفوا التفاصيل اش كيطلبوا، وحتى اختبار اللغة كيعطيوه مجانيا. نعم مجاني، شاهدوا الله يخليكم. Êtes-vous un nouvel arrivant au Canada ou envisagez-vous d'y émigrer? Souhaitez-vous déterminer votre niveau de compétence en français ou en anglais avant de passer un test linguistique officiel, de poursuivre des études ou de chercher un emploi? Que vous soyez au Canada ou à l'étranger, faites gratuitement l'auto-évaluation en ligne fondée sur les niveaux de compétences linguistiques canadiens et obtenez instantanément vos résultats. Le site vous fournira aussi toute l'information sur les niveaux de compétences ainsi que des liens vers des services qui vous aideront à réussir au Canada. السلام عليكم. كيف شفتوا في المقدمة ودائما معكم بالجديد، مرحبا بكم من أي بلد. اختبار اللغة مجاني، نعم ما كايناش هذه، لا توجد في أي مقاطعة بكندا اختبار اللغة بالفرنسية أو بالإنجليزية مجاني وعن بعد. نعم في هذه المقاطعة مجاني وعن بعد. كيف كتشوفوا هذه المقاطعة محتاجة العمال أجانب طومبوغير دائما بشروط، لأن عندهم نقص في اليد العاملة. الشيء كله دائما كنتكلموا فيه. بالنسبة للناس نبغي يعرفوا واش فيهم الشروط ولا ما فيهمش، دائما كترجعوا لأوتو إيفالياسيون، يعني تشوف راسك واش عندك الإمكانيات ولا ما عندكش في اللغة، في التجربة، في المهنة، غادي تشوف كيفاش. المهم عندي أنا أشنا هو هذه المقاطعة، علاش طالبة هذا الشيء، وكيفاش نقدروا نقدموا على طلب عقد العمل، وشنو هم الشروط ديالهم، من غير انهم كيعطيو كيف قلنا الاختبار اللغه مجاني. تكلمت لكم على كيعطيو هادو واحد القضيه جديده عندهم، بيرمي ترافاي اوفير. هذا رخصه عمل مفتوحه مؤقته. علاش؟ باش كتسرع الدخول ديال المهاجرين. حيت هاد رخصه، نشرح لكم، رخصه ديال العمل المؤقته المفتوحه تخول بالنسبة لحاملها المهاجر كيشتغل في أي مكان مع أي شركة بدون شرط. هذا هو الفرق، ماشي بحال فيرمي مغلوق. هاد المقاطعة كتعطيه بزاف. خاصك اوفر دومبلوا، عقد عمل باش تاخد هاد البيرمي، تصريح العمل المؤقت المفتوح. بون غادي ندخلو الطريقة وكيفاش تسجلوا في بنك، يعني في الموقع ديال هاد المقاطعة باش تحصلوا على عقد عمل. تابعوا معي الله يخليكم. هاد المقاطعة مهمة جدا، وكتعتبر هي من أغنى المقاطعات اللي كتواجد في الغرب الكندي. جميلة بالمناظر، بالثروات ديالها. لا بريتيش كولومبيا، لا كولومبي بريطانيك. كيتكلموا انجليزيه وفرنسيه، انجليزيه اكثر ولكن الفرنسيه حتى هي. فيها برامج قاموا بتعديل برامج باش تناسب جميع الفئات ديال المهاجرون. اسمعوني الله يخليكم، ونخليكم نتوما من بعد تشوفوا الاجراءات. كلاس اكسبيريونس كنديان. سو بروغرام بيرمي à ce que de l'expérience au travail au Canada venir raison. بالنسبه للناس اللي كاينين هنا وباغيين عندهم خبره في العمل، لي زيتيديون داكشي ممكن. باريناج فاميليال، هذه ما كايناش في مقاطعات اخرين، سمعوها مزيان. Cette option est un moyen pour les citoyens et les résidents permanents de plus de 18 ans de parrainer leurs proches qu'ils viennent au Canada. سمعوها مزيان، راه ما كنهضروش على الباريناج ديال شيناش، ماشي الازواج وماشي الاباء. Non. Cette option est un moyen pour les citoyens et les résidents permanents de plus de 18 ans، يعني يكون ريزيدون بيرمانون ولا مواطن سيتويان عنده اكثر من 18 سنه. باريني لوغ بروش يعني من العائله ديالك، ماشي قال لك فو غران بارون، فو هادشي معروف هذا في القانون الكندي، هادو فو بروش الاقارب. وي هاد المقاطعه عاملاه كتسمى باريناج فاميليال، حيت الباريناج في الاخرين كيتسمى باريناج ايبوز كونجوان دو في او غران بارون ولا بارون ولا انفون. هادي دي بروش. شوفوا هادي جديده، الناس اللي عنده شي اقارب في بريتيش كولومبيا خصو يكون كيشتغل
وعنده اما اقامه دائمه مواطن يقدر يبارينيك ويجيبك باش تشتغل في بريتيش كولومبيا. اتصل به. بروغرام اد فاميليو ريزيدون، الناس اللي كيبغيو يساعدوا بنيرو كندا بور مساعده الاطفال، يعني رعايه الاطفال، العجزه، الانسان دوك اللي عندهم عاهات، مقعدون دون دي فوي بريفي، يعني في المنازل. هادو تاهم بروغرام، هادو كيدخلوهم بكثره عند اد فاميليون ريزيدون، كيجيبوهم لان محتاجين لهذا النوع من العمال. بروغرام فيدرال، هادشي عارفينو نتوما، فيدرال ميتي سبيسياليزي، الحرفيين والصناع، ها هم ترافايور اوتونوم. شوف شحال من برنامج عاملين هاد المقاطعه. اوتونوم يعني تاجر، يعني عندك بيزنس افير ديالك، يعني عمل ديالك. بروغرام سادريس بيرسون كي ديفيرون ترافايور اوتونوم، يعني دير شي عمل هنا، ماشي رجل اعمال. بون عندك اون افير. فيزا ديماراج، شوفوا لي زونتربرونور كي اون دو كومبيتونس ايدي، يعني عندك شي فكره ولا شي حاجه باش تبني شي، دير شي مشروع ايدي، فكره، فيزا ديماراج كتسمى. هادي ما كايناش في مقاطعه اخرى. بروغرام ترافايور اترونجي تومبورير، نتوما الناس اللي باغي يجي بروغرام بيرمو ترافايور اترونجي de venir au Canada pour accomplir l'épinerie، النقص الحاد في اليد العامله. هما نتوما المهاجرون بغى يجيب عقد عمل، يقدم على عقد عمل. شوفوا شحال من برنامج عامله هذه المقاطعه. شوفوا اكثر علاش عاملين كثره البرامج ومسهلين ومعاطين اختبار اللغه مجاني وعلى بعد. الجواب راه معروف، لانهم محتاجين يد عامله، ما كاينش شي حاجه كدار بدون مقابل. ها هو بالنسبه للناس اللي بغى يعرف يشوف واش فيه، غادي نكليك عليه باش تشوفوه واش فيك الشروط. غادي دير واحد نتيت ايفالياسيون، هي بالفرنسيه هي بالانجليزيه. ها هو غادي تشوفوا، كنت تكلمت عليه حلقه سابقه باش تعرفوا راسكم. ها هو كيسوق، غادي نخلي لكم الرابط ديالو وشوف اش من نوع جاي باغي دير هنا. راه بالفرنسيه وبالانجليزيه بالنسبه للدول العربيه. غادي تملؤوا هاد الخانات كلهم. اش باغي تجي دير، عمل، ايتود، ورك، 48 اش بغيتي، هاز فواياج طرافاي، زياره، اي برنامج. وكتشوف ها هو كتشوف كتبع المسائل ديالك، شحال ديال الوقت بغيتي 6 شهور، اقل من 6 شهور. هادشي غادي تعملوه نتوما لو كود كوريسبوندون. بون ولو تعملوه هنا اش من دوله، هادشي راه تكلمت فيه في واحد الحلقه سابقه، ولكن هاد المقاطعه عامله هادي باش كتشوف راسك واش ممكن فيك هاد الخبرات ولا ما فيكش. ندخلوا في العمل الله يخليكم وفي الشروط. Travailleurs formés à l'étranger. Les employeurs trouvent généralement plus facile d'embaucher travailleurs qui ont été formés localement, pratiquement local, lorsqu'ils ne sont pas disponibles. من ما كيكونوش العمال نفس الاسطوانه، يعني نفس القضيه، من ما كيكونش شي واحد افيشه. يعني نعطيكم مثال، شي واحد عنده ريستورون ولا باتيسري دار محتاج بولونجي، شهر هو محاطو في لو سيت، اوكي، في الموقع، حتى واحد ما تقدم، ولا لقى شي واحد ولا جوج ولكن ما كيناسبوش، ما عندوش واخا يكون مواطن كندي ما فيش الشروط. الحق هذا كيقول انا ما لقيتش اللي بغيت، ما لقيتش واحد اللي عنده ديك الكفاءه اللي بغيت، اذا خصني نجيبو من برا. لقيت واحد راه كاين في هذه الدوله عنده هاد الكفاءات، شفت السي في ديالو، درت معاه، كيجيبك. هذا هو اللي كتسمى UMT. كاينه طرق قانونيه باش كيجيب واحد خارج كندا بالقانون. Spécialisé l'expérience besoin d'affaires, vous pouvez recruter travailleurs formés à l'étranger. هما كاتبينها له recruter travailleurs ABC. هنا غادي تيتيليزيو، هنا فين غادي تجيو. المهم عندي ب 14 لغه. هذا بنك بريتيش كولومبيا ديال الوظائف، كيهم خارجيين. ها هو دي ترافايور بريتيش كولومبيا ولا خارج بريتيش كولومبيا، زورغانيزم ايتابليسمون دي زيميغرون اد لي نوفو. هادشي كله ها كتشوفوه. ها هو طابلو دومبلوا ورك بي سي، غادي ندخلوا له. هذا خصكم تسجلوا فيه. هذا مان دوفر، هنا فين كيقلبوا المشغلون ديال بريتيش كولومبيا في هذا الموقع خاص بهم. لقى فيك الشروط وفيك المواصفات، كيعطيك عقد عمل نفس المواصفات. والمقاطعه بالنسبه للناس اللي باغيين يجيو ولا بغى يقدم على عقد ولا على اقامه، كيعطوك اختبار اللغه. الناس اللي عندهم حاجز في هذه اللغه
كتعملوا اون لين. غنوريك كيفاش شنو هو الرابط باش تعملوا راسك مجاني، واخا تخطا ماشي مشكل، غادي تبراتيكي، غادي دير كيفاش نقولوا اختبارات تراجع. نعطيك هذا مجاني، دخلوا له راسكم باش تسجلوا، كتعرفوا كيفاش اونبوشي ابرونتي غادي تسجلوا فيه. الله يخليكم، لان سينو غادي يطول لينا هذا الشيء. كاين ما يتقال كثيرا في هذا. ها هو لو سيت ايفاليي، هذه الامور غادي تسجلوا فيه وتحطوا فيه السي في ديالكم. غنخلي لكم لو لين ديال هذا الشيء كله. وورك بي سي بريتيش كولومبيا، فيه بنك اللي خصك تسجل فيه، ان سيت دومبلوا غراتوي. دائما هادشي كنقول في الفيديوهات ديالي، الله يخليكم، مجاني بدون وسيط وللجميع اللي فيهم الشروط. ندخلوا كيفاش غادي ديروا اختبار اللغه مجانيا عن بعد. وهذا لو سيت ديالهم، اوتو ايفالياسيون اون لين، مجاني بدون وسيط. غادي تعملوا، تقدر تشاهد حتى الفيديو، راك شفتوا واحد اللمحه بسيطه سريعه. كتجيو لهنا ديبي ديفالياسيون. هادشي غادي تعملوه نتوما. شوفوني مزيان الله يخليكم، جي كومبري بون وي، يا بالفرنسيه يا بالانجليزيه، يعني اش من لغه باغي تدخل بها لهاد المقاطعه. اسرعوا، ابواب مفتوحه، دائما الناس اللي فيهم الشروط، ماشي لاي واحد، وني عنده الرغبه في هادشي باش هاد المقاطعه تعطيك اختبار اللغه مجانيا وعن بعد. اذا راه محتاجه ليدعم. فو سونغوجيستري، خصكم تسجلوا هادشي، غادي تعملوه راسكم. ها هو لو نون كونفيرمي كوريال باسي ليتاب 2 يعني كاين جوج وكتسجل سون اوتو ايفالياسيون، لان هذا راه كاينين مدارس. انا اكيد في الدول ديالكم راه كتاخذ اموال باش دير لك اوتو ايفالياسيون ولا باش دير لك اكزامان. تشوف راه عارف انك تقدر حتى 200 اورو 150 اورو. اختبارات اللغه غاليه، انا كنعطيه لك مجانيا، ماشي انا ولكن لقيت لك كنسهل لكم الامور. دائما الناس متبعين الحلقات ومشتركين في القناه، كنسهل لكم الامور في كل واحد باش يتاجيستا. كنتاجيستا مع الناس كلها والكفاءات ديالو كل المتطلبات، لانكم انا عارف مشوار الهجره كل واحد وكيفاش غادي يهاجر. واحد عنده الماستر ماشي بحال واحد عنده باك، ماشي بحال واحد عنده خبره، يعني كل واحد كنعطيه شنو اللي يناسبو. الله يخليكم، ها هو مجانيا اختبار اللغه، كنصحكم تعملوه. ملي تشوف راسك عندك 5 ولا 4.5 ولا 5.5 متاكد، قدم وتوكل على الله. شكرا لكم، عجبتكم الحلقه، دعموا القناه، اعجاب دائما بالجديد. شكرا لكم، الى اللقاء.